السلام عليكم، واش قال؟ نتمنى تكونوا مزيانين. في هذا الفيديو غنعاود نشرح لكم الطريقة كيفاش انك تحسب وترجع الصرف بطريقة سهلة بحال موالي الحوانت. فهاد لانني بارطاجيت معكم واحد الفيديو كنشرح فيه كيفاش ان موالي الحوانت كيرجعوا الصرف بطريقة سهلة. بزاف الناس ما فهموهاش، بزاف الناس ربما ما فهموش كلامي مزيان. اليوم في هذا الفيديو غنجمعهم بجوج، غنشرح بالدرهم ونرجع نشرح بالريال. المشكل كاين في الريال، اما الدرهم راه حسابه ساهل. انت اول مرة كتشوف هذا الفيديو، مكرهش انك تنزل دير واحد الاشتراك واعجاب الفيديو، كلشي كامل كيحفزنا الخوت باش نستمر. مثلا client جا عندنا خدا واحد ال produit ب 1330، عطاك 4000 ريال اللي هي 200 درهم، وقال لك رجع لي الصرف. اول حاجة غدير ديك 1330 غتحسبها في يدك بحال راك عندك هنايا، غتكمل بها الحساب حتى توصل 4000 ريال. 1330 عندنا هنا. اول حاجة كدير هذاك الحساب الصغير ديما كتحيد. في هذه الحالة الحساب الصغير عندنا هو 30 ريال، ديك 30 ريال غنحولوها ل 100 ريال. شحال غنزيدو عليها 70 ريال، يعني 70 ريال غنشدوها وغنزيدها في يدي. شحال تولي؟ 14، حيت 1330 زائد 70 ريال هي 14. شحال غيخصني باش نوصل 100 درهم؟ غيخصني 600 ريال. حتى هي 600 ريال غنجيبها وغنحطها في يدي. هذا دابا وصلت 100 درهم اللي هي 2000 ريال. وشحال غيخصني عاوتاني باش نوصل 4000 ريال؟ غنزيد 100 درهم اخرى، ها هي 4000 ريال، وغنعطي هادشي كامل لل client بالطريقة سهلة. كنتمنى ان الفكرة وصلات. نفترض ان واحد ال client جا خدا شي حاجة بالقيمة ديالها 65 درهم. اول حاجة غدير غتحاول ديما في اي حساب كتحول الحساب الصغير للكبير. مثلا في هاد الحالة عندنا الحساب الصغير هو 5 دراهم، ونحولوها ل10 دراهم. مثلا غنزيدو عليها 5 دراهم، شحال غتولي؟ غتولي 70 درهم. كانت عندنا 65 درهم قيمة ال produit، غنزيدو عليها 5 دراهم غتولي 70 درهم. 70 درهم شحال غيخصها باش توصل ل100 درهم؟ غيخصها 30 درهم. غنزيدو ديك 30 درهم غتولي 100 درهم، وغنزيدو عليها 100 درهم أخرى غتولي 4000 ريال. وهكا غنرجعو الصرف للموال. كنتي أول مرة كتشوف القناة، مكرهش أنك دير اشتراك وإعجاب الفيديو، وهادشي كامل أخوت كيحفزنا غير باش نستمرو. إلا كانت عندكم أسئلة أخرى كتبوا لي في التعليقات، والسلام عليكم.